كان لازم ناخد لنا شوية مؤن، بس يلا مش مهم. تعال نصوت عشان ناخذ ال mission ونخلص. تعال صوت. ايش صار؟ انت حطيت لي متفجرات على الشمال. انا ما سويت شيء اخي. حطيت متفجرات على الشمال من قبل. رحت انا عم بضرب بالسيف فقعتنا. لا اخي ولا سويت شيء انا. ولك انت ما سويتش، انا اللي ضربت بالسيف واحدة من علبة متفجرات انت كنت مطلعها على السفينة وانا مش منتبه، قتلتنا التنين. ليش طردت؟ اخذت achievement وربحت 1000 دولار.